مسوي لكم عرض كلش حلو 35,000. وين العرض؟ شو غالي؟ لا بس بعض المميزات. سماعه محيطيه صوتها كلش راقي، ماركة يوكي الاصلية، لان انا ما قلنا شيء مفيد. نجي نسولف، تعطيك 30 ساعة عمل متواصل. يعني الفكرة بدينا نستسيغها. بها active noise cancellation، عزل للضوضاء، يوصل ل 25 dB. احلو شوية الموضوع. الشحن مالتها ساعة ونص، كيبلها Type C، يجي وياها كيبل، يجي وياها cable AUX و Bluetooth. يعني شوية هسه العرض حلو. العرض يثبت وين بالقوة مالته؟ ضمان سنة استبدال من اي خلل مصنعي، الا في حاله انه انت صرت عصبي او كسرتها، يعني كسرتها او ذبيتها بالمي، لان العرض يعني اعذروني، بس بيها ضمان سنة استبدال من اي خلل مصنعي. تشحن full الشحن مالتها بساعة ونص، وبيها فقره كلش حلوة هسه اوريكم اياها. طبعا هاي هي السماعة، تصير ال cushion مال الاذن يصير هيجي برا على مود ما ياذي الاذن، عزلها كلش حلو، تجي باللون الاسود ال matte الطافي. فقره ما بيها انه اذا اشغل صوت هنا، هسه هاي هنا الاغنية اذا سمعوها موجودة. راح اشغل الاغنية الثانية بغير جهاز، راسا مباشرة اشتغلت الاغنية الثانية. تقترن على جهازين، لحد الان مقترن على جهازين، يا اللي يشتغل تعطي صوت. شيء سلس وحلو، 35,000 ضمان سنة، عندنا توصيل كافة انحاء العراق. للحجز والاستفسار راسلوني على الواتساب، تدللون. تحياتي لكم.